السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم سلطه رائعه جدا بالقطاني. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم لتقويه المناعه. كما كتلاحظوا عندنا سلطه فيها اللوبيا والحمص والافوكا، والتتبيله سهله جدا، وهاد المكونات كيتوفروا في كل بيت. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بحال ديما الا نالت الاعجاب ديالكم بارطاجيوها باش تعم الفائده. خليكم معايا باش نتعرفوا على الطريقه والمقادير. ما تمشيو فين. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بافضل الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم مره اخرى في قناتي وقناتكم الطبخ والبساطه مع غزلان. كنشكركم بزاف على التساؤل ديالكم على ولدي، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم والهلا خطيكم عليا، والله يسهل امركم. دائما نتوما هما السند ديالي صراحه. الهلا يخطيكم عليا والله يسهل امركم، وكنقول لكم سنه سعيده ان شاء الله. تدخل علينا ان شاء الله علينا بالصحه والرزق وباش ما تمنيتو يا ربي امين. اليوم ان شاء الله بما ان باقي حنايا في الصيف بغيت نقترح عليكم واحد الاقتراح ديال واحد السلطه كتجي رائعه جدا بالقطاني، وقلت لي ما نشاركهاش معكم. صراحه كتجي زعما رائعه، وحنا كنعرفوا ان القطاني مفيد جدا وكيقويو المناعه وفيهم بزاف ديال الفوائد. ولما لا ما نديروهمش دابا في هذا الصيف، حيت قليل اللي كيطيبهم في الصيف. وقلت انا نشاركها معكم، مع ان هاد السلطه شفتها في مواقع التواصل وعجبتني، وقلت لي ما نشاركهاش مع الاحباب ديالي. عجبتني وانا نشاركها معكم. هادشي اللي كاين. بالنسبه لهاد السلطه غنحتاجوا ليها اول حاجه غنحتاجوا ليها هنا كلشي تغطى غنحتاجوا ليها اللوبيا الحمراء. هاد اللوبيا كناخذها من رحبه الزرع اللي كاين في الرباط. المهم من الناس الرباط راه عارفين فين كاينه رحبه الزرع. راه كاين الفيديو درتو لكم شحال هادي. كنشدها وكنغسلها وكنقيها وكنفزقها وكنديرها في القراعي ديال الدجاج اللي عندهم غراقه ديال القصدير، وكنطيبهم وكيعطيوني هاد النتيجه. واللي ما بغاش هكا، حيت هكا كطيح شويه رخيصه، واللي ما بغاش كيدير كيشريها من السوبر، كتباع موجوده، غيحل لي بواط وصافي. يعني كتبقى حسب افراد الاسره والكونتيتي نتوما اللي كتحكموا فيها. عندي هنا مطيشه مقطعها كمربعات. انا ما عنديش هذيك المطيشه الصغيره، اضطريت انني ندير هذه. وعندي هنا شويه ديال الفرماج اي نوع عندكم. وعندي هنايا بصله مشلضه كما كتلاحظوا. جمعت كل شيء في كاس واحد. غنحتاجوا شويه ديال الزيت، تكفحات ليا هنا عفوا. بالنسبه للزيت كنحتاجوا زيت بالعطريه، كنحتاجوا زيت الزيتون تكفحات ليا شي شويه هنا. وكنحتاجوا الخل، اي نوع ديال الخل. وكنحتاجوا واحد المعلقه ديال الموطارد. ونحتاجوا شويه من لافوكا. غنجيبوا كما عودتكم دائما عندنا كل شيء ساهل ماهل دائما مع البساطه. عندي هنا الملحه والابزار، نربطهم هكا. وغنزيدوا ليهم هذيك زيت الزيتون. وكما كتلاحظوا ان هاد السلطه صحيه 100%، ما عندناش فيه شي حاجه، هكا ماشي هي هذيك. كندير شويه ديال الموطارد، كنديروا غير شويه، وكنديروا الخل
صافي كنبقى نحرك هاد القامه عندي بهاد الطريقه. كاين بزاف ديال الانواع ديال لاصوص اللي خصنا نديرو بهم القامه ديالنا، ولكن انا درت هذاك الشيء اللي كيتوفر عندي واللي كيتوفر عند الجميع كما كنقولوا دائما مع البساطه. بالنسبه للافوكا راه هاد الايام يعني الثمن ديالها مناسب ماشي غاليه. دابا كنشد هذيك اللوبيه اللي عندي والحمص والبصله بهذه الطريقه، ننصحكم تجربوها. خاص ضروري تقطروا مزيان من الماء ديالهم، عاد نقدموها، عاد زعما نبقاو نشتغلوا فيها باش ما تميزش لينا. بهذه الطريقه كما كتلاحظوا الالوان كما كنقولوا العين كتاكل قبل الفم. بهذه الطريقه بالنسبه للافوكا حتى لاخر لحظه عاد نديروها. صافي وكنديروها في طبق التقديم. وهذا هو الشكل النهائي انا قدمته في هاد التبصيل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بدلنا على السلطه اللي كنديرو دائما، وهذا هو الاقتراح. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذه كتبان لكم شويه كحله انه نسيت ما درتش ليها الخل من قبل، عاد درت ليها الخل وبدات كتكحل كنوجد باش نصور وهي تبدا تكحل. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بحال ديما ان نالت الاعجاب ديالكم بارطاجيوها باش تعم الفائده. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.